حياكم الله أينما كنتم. هذه حلقة جديدة تأتيكم من الاتجاه الفضائي من برنامجكم الأسبوعي في النظام الإسلامي. هكذا جاء خبر: رئيس الوزراء التركي يطلب رفع حظر الحجاب عن الجامعات التركية، فجاء الرد أن ذلك يخالف علمانية الدولة. إذن فمن هذه العلمانية؟ وإذا ما سلمنا بأن الحجاب يعني بالعلمانية هو مجرد غطاء تضعه المرأة المسلمة على رأسها، ما الذي يزعج العلمانيون والحداثويون والتنويريون والعقلانيون في كل العالم من قطعة القماش هذه؟ أم أن الأمر بالعكس تماما؟ يقول أحد المفكرون الفرنسيون أن المرأة المسلمة تتعرض لانتهاك وجريمة فظيعة، ولن تسمح فرنسا الأنوار والحداثة بأن تقترف هذه الجريمة عندها، وبذلك يكون الجرم جرم المسلمون بأنهم لم يقدموا رؤية فلسفية لتشريعاتهم الدينية يجعلها أي هذه التشريعات قادرة ومقتدرة في ميادين الآخر، وباتت رؤى ونظريات الإسلام بفعل التسطيح الفكري تطرح كمظاهر للتخلف والرجعية. عن هذه المحاور وما يرتبط بها معي الدكتورة مها الدوري، وهي ناشطة إسلامية وسياسية عراقية وصاحبة حملة نصرة الحجاب الإسلامي. حياك الله دكتورة. حياكم الله. كذلك معي من العاصمة التركية اسطنبول السيدة سمية أوزغورد، وأتمنى أنني لا أخطئ في الاسم، وهي ناشطة إسلامية. حياك الله ست سمية. دكتورة مها، أهلا بك. دكتورة مها، فلتكن البداية معك. بتقديرك فوبيا الحجاب عند الآخر كما عنونا هذه الحلقة هو ناشئ من أن كون الحجاب عنوان أو رمز ديني معين، أم أن المشكلة في أن يكون تشريع إسلامي في المناطق العامة حاضر؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك أخي الكريم، والسلام على ضيفتك الكريمة، والسلام على المشاهدين الكرام. في الحقيقة عندما نتكلم عن الحجاب فالحجاب هو ليس رمز ديني. نعم، روجت بعض الدول العلمانية على أن الحجاب تم حظره بسبب حظر الرموز الدينية، لكننا نجد أنها لم تحظر لا لبس الصليب ولا لبس الطاقية اليهودية باعتبار أن هذه هي رموز دينية. الحجاب هو ليس رمز ديني، وإنما هو حكم شرعي، لأن الرمز الديني يجب أن يكون محدد بشكل ومحدد بلون، بينما نحن كحجاب نستطيع أن نلبس اللون الذي نريده والشكل الذي نريده، فلم يقل به الشارع المقدس بشيء. المهم أن يكون ساترا للجسد ما عدا الوجه والكفين. إذا فهو ليس رمزا دينيا إذا ما احتجوا على أنه رمز ديني، بدليل أنهم لم يمنعوا لا لبس الصليب. إذا لم يكن المنع لأنه رمزا ديني أو عنوانا دينيا، المنع لماذا جاء؟ أنا قلت سابقا في إحدى المحاضرات أنه منع الحجاب أو فوبيا الحجاب هي خطوة أولى، سوف تتبعها خطوات لحظر الإسلام ولطرد المسلمين حتى من هذه الدول العلمانية. في الحقيقة فوبيا الحجاب تنم عن سياسة أو أن من يدير سياسة تلك الدول العلمانية لديه خوف من الإسلام. نعم، فوبيا الإسلام، ليس لأن الإسلام إرهابي، ولكن لأن الإسلام استطاع أن يثبت أن العلمانية هي نظرية ضحلة. لأننا إذا أردنا أن نتطلع أو لا سنتحدث دكتورة اسمحي لي يعني عن بنية العلمانية، انطلاق هذه الفكرة من الفكر العلماني، لكن مع سيدة سمية. سيدة سمية، أنتم في تركيا حدثت مشكلة من هذا النوع عندما طلبت بعض الشخصيات السياسية وبعض الأحزاب والتيارات الإسلامية رفع هذا الحظر، فجاء الجواب بأن العلماني هذا مخالف للعلمانية في تركيا. هنا مشكلة حظر الحجاب في الجامعات التركية أو في كل البلدان التي طلبت بحظر أو منعت أن يكون أو تتحرك المحجبات في الجامعات وحتى في المناطق العامة. بتقديرك وأنت ترين وخاصة في تركيا، هل الموضوع مرتبط بكونه عنوانا دينيا أم أنهم يتحدثون عن شيء آخر؟ يعني في الجامعات التركية منعوا الحجاب لأنه رمز ديني، وهذا يعني رمز للرجعية، ومكان يعني جامعة مكان للحريات للأفكار الحرة، ويرون أن الحجاب يرمز الإسلام. هكذا مثلا يمكن للرجل المسلم أن يختفي دينه، يعني يمكن أن يصلي خفيا، يمكن أن يصوم دون أن يشعل آخرين، ولكن المتحجبة كونها متحجبة كل من يراها يعرف أنها مسلمة، والعلمانيون يرون أنها ضغط محلي للشعب التركي. مثلا في رأيهم أنني كوني متحجبة يرونني مكشوفة هكذا، ويقول مثلا يعني في رأيهم أنني أجبره على أنني أنا مسلمة وأنت لا، أنا متدينة وأنت لا، وهذا غير صحيح طبعا، لأن يعني الإسلام ليس فقط الحجاب، وهناك غير متحجبات مسلمين.
هو يعني هذا ليس شيء ديني في رأيهم، يعني هذا رمز للإسلام، ليس مشكلتهم مع قطعة قماش. طيب سيدة سمية دكتورة، ما ذكرت الآن يعني الآن الأخوة المسيحيين ألا يرتدون يعني هذا الرمز الصليب وهذا عنوان ديني؟ نعم يرتدون، وهذا ليس مشكلة عندهم. المشكلة فقط عند يعني عند المسلمين، يعني للمسلمين. يعني يمكن مثلا أنا أذهب للجامعة وأحمل صليب في يعني هكذا، ليس مشكلة بالنسبة لهم، ولكن الحجاب مشكلة. ولكن الحمد لله في هذه الأيام بدأت تنحل مشكلة الحجاب. هذه لعلها تنحل في يعني هناك كثير من الطالبات في تركيا، لكن أنا أتحدث عن فكر معين، عن منظومة فكرية تتحرك في هذا الشكل. دكتورة، لا أريد أن أنتقل إلى الحديث عن مسؤولية المسلمين في طرح رؤيهم الشرعية، لكن كونه عنوان ديني اجتماعيا هل يسبب مشكلة لمنظومة فكرية؟ حتى أنا منظومتي الدينية عموما إذا ما جاء عنوانا لا ديني هل يسبب لي مشكلة أن يكون حاضرا؟ وهنا يحتاج الآخر، أنتم المسلمين المتدينين ترفضون المظاهر الغير دينية، من قبيل مثلا في شهر رمضان على سبيل المثال تمنعون التجاهر بالإفطار. دعني أبدأ أولا من هنالك تقرير لمنظمة هيومن رايتس ووتش، المنظمة حقوق الإنسان العالمية، التي أثبتت في تقريرها، وهذه اللجنة تابعة لمنظمة الأمم المتحدة، أثبتت في تقاريرها أنه المتضرر الوحيد من منع ارتداء الرموز الدينية هو فقط المرأة المحجبة أو المرأة المسلمة. أما الباقين فبإمكانهم لبس الصليب، بإمكانهم لبس نجمة داود، بإمكانهم لبس الطاقية اليهودية. الوحيدة المتضررة هي المرأة المسلمة. إذن هذا يؤدي بنا أن ندرك أن المستهدف الوحيد أو المستهدف الأساسي في هذه الحملة هو الإسلام. المشكلة ليست مشكلة رمزية وعنوانية أبدا دينية، وإنما هي حجة وغطاء يتذرعون به. بدليل قلت لك أنه الصليب لا يزال يلبس في المدارس وهو رمز ديني، لأنه قلت لك أنه الحجاب ليس رمز ديني وإنما هو حكم شرعي، وما جاء لكنه عنوانا يعني لا نوجد مسيحية تلبس حجاب. لماذا تم في بعض الدول العلمانية بل في بعض الدول الإسلامية تم طرد معلمات بسبب أنه في بعض الدول الإسلامية؟ في بعض الدول الإسلامية، مثلا لديك تونس، لديك مثلا فلسطين. في أي منطقة طردت مسلمات؟ في المناطق التي تخضع لسيطرة الاحتلال الإسرائيلي. هذه المناطق لكن هي تحت إدارة فلسطينية تم طرد معلمات مسلمات مرتديات للحجاب بحجة أنه منع ارتداء الحجاب، بينما لم تطرد راهبات يرتدين الحجاب من هذه المدارس، مع العلم أن الحجاب التي ترتديه الراهبة أيضا يمكن اعتباره كرمز ديني. إذن المشكلة أين تكمن؟ المشكلة تكمن في استهداف الإسلام، لأنه قلت لك أنه الدوائر التي تدير سياسات تلك الدول هي يهودية، بدليل أن جاك شيراك الرئيس الفرنسي عندما خطب وقال أنه يجب أن نمنع الحجاب وألقى كثير من المعاني السلبية والتهم السلبية على الحجاب، في نفس الوقت رفض رفضا شديدا وقال يجب أن تكون هنالك تتضافر الجهود وتبذل أقصى الجهود من أجل حماية اليهود من معاداتهم، وبذلت وأنفقت مليارات اليوروهات. كذلك تجد أنه في هذه الدول العلمانية تصرف وتمول مدارس كاثوليكية بمليارات الدولارات، مليارات اليوروهات، وكذلك المدارس الدينية اليهودية، بينما يتم حظر ذلك على المسلمين. إذا لماذا؟ لأنه الإسلام هو المستهدف من ذلك. سأتحدث دكتورة عن لماذا الدين الإسلامي دون الأديان السماوية الأخرى يتعرض لهذه الحملة كما ترين. سيدة سمية، أنتم في تركيا هل تشعرون يعني حقا أن هنالك عداء علمانيا إذا ما أخذنا بعين الاعتبار النظام العلماني في تركيا تجاهكم، تجاه فكركم وتجاه مقولاتكم وشعائركم الإسلامية؟ يعني العلمانيون كيف أقول ينزعجون من ابتدائنا بالحجاب ظنا أن مرة ينزعجون أو يحاربون أو يعادون. الانزعاج شيء داخلي وشخصي. نعم. لم أفهم بعد، يعني الصوت لا يصلني بشكل جيد. سيدة سمية، إذا كنت تسمعينني أنا أتحدث عن معاداة أي عمل منظم معادي لمنظومة لفكرة لتيار لدين معين. إذا تحدثت عن انزعاج لعله أشخاص بطبيعة الحال، أنا لأنني أنتمي لهذه الأيديولوجية أو لهذه المنظومة منزعج من الآخر. هل تشعرون أن هنالك حملة عداء تجاهكم أنتم المسلمين من قبل التيارات العلمانية؟ يعني هل هناك حملة يعني حملة كعدو الصوت أم تجاه العلمانيين لنا كالمسلمين؟ نعم بالضبط.
يعني ليس كعدو، لأنهم لا يستطيعون ذلك. نحن كمسلمين متمسكين بقضيتنا وسنظل متمسكين مهما يعني منعونا من الدخول بالجامعة، مهما منعونا من العمل، مهما منعونا من أي يعني دخول في أي مجال. نحن سنستمر. هناك نظرة عدوانية لنا، نعم صحيح، ولكن ليس من قبل الشعب. يعني الآن مثلا يظهرون للشعب أن هناك مشكلة بين المتحجبات وغير المتحجبات والمكشوفات، ولكن الحقيقة لا. المشكلة عند النخبة القليلة فقط، يعني ربما 5% أو أقل من ذلك. ولكن الشعب، مثلا عندي صديقات مكشوفات وليس عندي مشكلة معهم أبدا، ليسوا عدواني ولست أنا عدوانهم، ولكن النظرة العلمانية لنا أننا سنغير رأيهم. لا يريدون أن يكون مثلا متحجبة في مرتبة عالية. مثلا اليوم هناك حفلة للعيد الجمهوري في قصر رئيس الجمهورية، ومنذ أيام عندنا مشاكل وهكذا يتكلمون كيف سيأتي النواب مع زوجاتهن المتحجبات، وكيف ستكون زوجة الرئيس متحجبة وهي صاحبة البيت. وهذا يعني في رأيهم جعلوها قضية سياسية. الحجاب ليس قضية سياسية، الحجاب أمر من أمور ربنا ونحن نطبقها. ديننا يأمرنا أن نتحجب ونحن نتحجب، وليس لهم أن يعني أن يتعاملون بالعدوانية بسبب تمسكنا بالدين. جميل جدا. دكتورة مها، أنت تعرفين أن العلمانية هو تيار فكري انطلق بعد حالة القمع كما يعبر المفكرون ومؤرخو التاريخ الأوروبي عن تحول في أوروبا بعد هيمنة الكنيسة على الحكومة وبعد كل محاكم التفتيش ومع المناهج الإسكولائية المعرفية وإلى آخره، وجاءت بتعني بمادة بسيطة بأنها فصل الدين عن الدولة، وهي كلمة يونانية ولا يتحدث كذلك كثيرا عن هذا الموضوع. لكن هذا التيار، هذه المنظومة الفكرية تستند في مبانيها أكثر ما تستند كدعائم على مقولة التعددية، على مقولة الآخر. إذا ما تحدثنا نحن عن هذا الواقع الذي تتحدثين أنهم لا يستطيعون أن يقبلون آخرا فقط يضع غطاء على رأسه، هل نعاني بمشكلة ما بين العلمانيين والعلمانية، أم أن فكرة العلمانية قائمة على هذه المعاداة الدينية؟ نعم، العلمانية كما أشرت حضرتك أخي الكريم إلى أنه هي فصل الدين عن الدولة، وبمعنى أدق كما نجد في معجم لاروس معناتها فصل الكنيسة عن الدولة بسبب ما كانت تعانيه المجتمعات آنذاك الأوروبية. طبعا هذا ما وفر بيئة مناسبة لكي تغزو العلمانية المجتمع الأوروبي. كانوا يعانون من أنه الدين فقط منحصر بتعاليم الكنيسة، مع كل الظلم والجور الذي يعانوه من الكنيسة والمشاكل الاجتماعية والاعتقادية التي كانت والثراء الفاحش الذي كان فيه القساوسة في داخل الكنيسة. كل هذا انحصر المجتمع بين شخصين، أما شخص متدين أو شخص ملحد. هذا الشخص المتدين كان بالرغم من كل الظلم والجبروت الذي كان يقاسيه من الكنيسة كان مضطر للخضوع إلى الكنيسة. أما الشخص الآخر الملحد فيجد في بطلان الكنيسة سببا لبطلان الدين من وجهة نظره. المهم وجدت العلمانية بيئة مناسبة وأرض خصب لتنمو فيها ولتتنامى هذه العلمانية في هذه الدول. لكن هذه العلمانية أسست على شعارات براقة: الديمقراطية، حقوق الإنسان، حريات، خدمة الحرية، أن تكون خادمة للحرية. لكنها أنت تعرف أخي الكريم أن كل فكرة لا تجسد بدقة على أرض الواقع وبشكل مطابق لما حملته من شعارات فهي فكرة ضحلة. لذلك كانت العلمانية يعني مشكلتنا نحن مع العلمانيون أم مع العلمانية بالصميم؟ العلمانية تخاف من الإسلام. مصطلح الإسلام فوبيا صحيح أنه يتخاف من الإسلام، لكن ليس لأن الإسلام إرهابي، ولكن الإسلام يستطيع بجداله ونقاشه للعلمانية أن يثبت أنها فكرة غير قابلة على الصمود الفكري والاجتماعي، وأنها فكرة قابلة للانهيار، وأن الأوروبيين عندما اختاروا، وليس الأوروبيين فقط، وللأسف الشديد نقولها حتى في الشرق من الدول الإسلامية التي تعتبر نفسها إسلامية، رضيت أن يكون لها هذا التخطيط الهدام بكل يعني إهمال وبكل صفاقة للأسف الشديد، ورضيت أن يكون العلمانية حاكمة لها. يعني سيجدون الأوروبيون أن فكرة العلمانية هي فكرة ضاحلة غير قابلة للصمود الفكري وغير قابلة للتطبيق في كل ما أنت تعرفين أن يعني حتى التيارات العلمانية، منظرون العلمانية دائما يتحدثون عن مجموعة إسلامات كتقسيم علمي، ويقولون نحن نخشى إسلام معين. بتقديرك أنا لا أريد أن أعطي جوابا،
أي إسلام يخشاه التيار أو الفكر العلماني أو الآخر الغربي، إذا ما سلمنا بأن الغرب الآن تيار علماني سواء قال حداثة أو تنوير، على كل حال هو رؤية علمانية. هو الإسلام القابل للتطبيق في كل عصر ومصر، وهي الأطروحة العادلة الكاملة